هاي كلشي عارف هاد العيب. عاوتاني جا بريسي ماريفيكا بابا في ميكاسا فوكين تتزرع هولندا بانكونتو. إيه صوتي تبارك الله عليكم، نهاركم مبروك. كي راكم خوتي كيف دايرين؟ هانية جيناكم اخوتي ان شاء الله بهذا الفيديو هذا، صورنا فيه شوية تاع الكلاب. المهم اخوتي ماشي الخاطر تاع الكلاب، نخليكم تولعوا شوية تاع الكلاب ونمشيو موراها ان شاء الله الحمام تولعوا فيها. راكم عارفين اخوتي موالي الكلاب كل واحد وفيه الراح باش تلغى لهم بالواحد منهم الاثمنه وكذا، يعني كل واحد ما يعني ماشي كل واحد وشاد الكلب ديالو، يعني كل كلب ومولاه ما نعرف كاع فين راهم رابطينهم وكيكونوا يهضروا معاهم. المهم صورت لكم انا شوية كلاب تولعوا فيهم، الا عجباتو شي حاجة خوتي مرحبا، راني نعرف انا هاد الدراري هادو هما، يعني كاين كي نديرو نتواصلوا معاهم. كاين ال berger، كاين المالينوا، كاين بيتبول، كاين هاسكي. نخليكم على الفيديو خوتي في سعيد. انا جينا صورنا لكم هنايا شوية تاع الحمام، اللهم بارك. المهم صورنا لكم غير بياسات الزينين، كاين الريفينيو خوتي، انا دخلوا هاد السوق هذا دخلوا الريفينيو بزاف. كاين الكاتيطانو، كاين الكاتيطانو اللهم بارك. انا نوريكم واحد الكوبلات، واحد الكوبله بيضاء اللهم بارك. دابا دايرين متوسعه ما كتابش، هادو غير الريفينيو هذا ها هما اللهم بارك. المشوار تجيكم على اليمين والذكر على اليسار. اللهم بارك بويض كبير. كاين هاد المزرقطين هذا حتى هادو تا هما في المستوى، كلو قياسات نتاع الكاتيطان اللهم بارك. انا كانت عجبتني هاد المتواري اخوتي اللي راهي اللي معايا، ولا الصديق ديالي تا هو، اللهم بارك. نخليكم تولعوا فيها بلا ما جبدها لنا من الكاش. كاين هنا خوتي الكوبل تاع خميس زور اللي مولاها كنطلب فيها 500 درهم. كوبلا تبارك الله زينة تاعها. وهذاك اللي راهم موراهم اخوتي الشنابر تاع الكاتيطان هذاك. ها هما الكاتيطان تبارك الله، هذاك صغير تبارك الله زوين. تلقوا مع هادي، مع هادي هنا. كره هذاك البيض. هاي واحد نتوى اللهم بارك. ها التصويره نتاع ال profil، ها بارك الله. عطيهم الثمن ديالها خويا محمد. 300 درهم. 300 درهم. ها هي blanco bac 2021. ها. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.